السلام عليكم، كيف احوالكم؟ كلشي بخير، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وباحسن احوال نتوما والاحباب ديالكم بطبيعه الحال. انا البنات وقيته ديال المغرب، عاد المغرب الله صلى الناس المغرب. غندير شويه البصاره للعشاء. انا درت هنايا الماء، البصاره غسلتها مزيان، الفول طبيعه الحال، الفول كلشي كيعرف الفول، وقدرت تخلطوه مع الجلبانه. انا غادي ندير الفول غير بوحدو، وانتم ديروا بغيتو ديروا الفول بوحدو ديروا الجلبانه بوحدها. هاد الشوربه الصراحه ديال هاد الوقيته، وقيته البرد الصراحه يكثر بنادم من القطنيات، يدير هكا يكثر، يدير فيهم الكمون، ما تخافوا عليهم والو، ديروا الكمون بالزيت. غندير هنا ضريسه ديال الثومه، غندير واحد. انا كندير الثومه في البصاره باش طيب معاها، من بعد باش نطحنوهم مجموعين. اللي عندها داك الميكسور هكا ديال السخونيه يعني تقدر تطحنوا غير هنا يعني. انا خليته يبرد وغنطيب الفول ديالي ونخليته يبرد، عاد غنطحنو مولينكس، حيت انا بغيتها كشوربه يعني، بغيتها سائله يعني ماشي ثقيله. راه شاركت معكم واحد البصاره في القناه، البصاره ديال هذه الدريس الثالث، المهم 3 دروس ديال الثومه. هنا درت غير زلافه اونس ديال الفول، المهم القياس اللي غادي يقدني وصافي. دابا غندير شويه زيت العود وغادي نسد على الفول نخليه يطيب، وغنضيف ليه الملحه ديك الساعه. من بعد غنطحنو، نضيف ليه شويه الملحه، غندير ليه شويه ديال الكمون، هادشي من بعد. المهم دابا غنديرو غير الثومه والفول، غندير شويه الزيت العود هكا، نضيف شويه زيت العود والملحه ما ديروش دابا، خليوها من بعد عاد ديروها. شويه الزيت العود هكا حيت مازال ما غنديروها، مازال نضيفوها في الاخر، حيت الفول البصاره هي الكمون والزيت العود. المهم دابا نخليوها طيب طبيعي الحال. وهاد البصاره زوينه، راه كنت شاركت معكم في القناه بصاره بالقديد، فيها البصله، فيها زوينه هذيك كتحمق صراحه، كتجي بنينه. راه عندي في القناه، كنتمنى تدخلوا القناه ديالي وغتلقاوها. هذه كديروها غدا بحال هكا في الغدا، اما هذه كديرها خفيفه وديرها في جبيبنات هكا وزوينه. ديروا لها الحرور، ديروا ليها طبيعه. دابا غنطيب ان شاء الله، غنزيد لها الملحه، غندير لها الكمون، وغندير لها ان شاء الله شويه البزار هكا. اللي عنده سودانيه يدير سودانيه. دابا البنات غنخليو الفول ديالنا يطيب. غندوز الكمون، عندي واحد شويه الكمون، جوج حبوب هكا كمون حبوب، غنهزو غنقيه غنصهدو شويه وغنطحنوه. ولا غادي ندير ان شاء الله البصاره، بغيتها تكون ان شاء الله صحيه يعني، يعني تشربيها دقه بطله بالنسبه للبرد اللي كيكحوب ولا شي حاجه. لا الدواء ديال البرد، هذه هو الدواء ديال البرد الصراحه. اللي باغي يكون هاني في وقت البرد يعني ما يعانيش من مشاكل ديال يعني صحيه، يعطيها غير البصاره هكا والقطنيات الترفيسه. عندك الشطبه هكا يدير المساخن، ياكل حاجه سخونه. الحاجه السخونه راه مزيانه، كتزهد يعني كتسخن الذات ديال الانسان وكداوي. راه بحال الدواء، ما تحتاجش بهاد مثلا الدويات من بعد. راه الدواء ديال الانسان هو الماكله حيت وقت البرد عنده ماكله ديالو يعني كتكون ديال البرد، يعني كتكثري فيها، كدير فيها الاعشاب. كندير حسومات بحضرات مع الزرارع هكا في البرد، حتى هي كنديرها مع الحبوب ديال الكمون، زرعه الكتان، السانوج. المهم كندير الزرارع والسودانيه طبيعه الحال، شويه الحروز، زيت العود، حتى هي راه كنديروها للعشاء حتى هي. المهم باش ما نطول عليكم الفيديو، نخليو الفول ديالنا تيطيب، من بعد غادي نتلاقاو ان شاء الله باش نكملوا المراحل اللي بقاو. بما صيبت الكمون ديالي ونصيبو ماشي نصيبو، ونخليو دابا الفول ديالنا بما طاب. انا كنديرو في كوكوت، اللي بغى يديرو في كاميله يديرو في كاميله، انا كتجينا الطريقه سهله الصراحه. دابا غنسد عليه، غادي تصفر كوكوت، غنقص عليه حيت باش ما يخرجش لكم من سميتو من داك الصفاره، حيت الفول هكا داك الرغوه ديالو كطلع. كنخليه تصفر كوكوت، كنقص عليه عافيه مهيله صافي، كنخليه ديك ربع ساعه. المهم تيطيب مزيان، من بعد غنخليه تيدفى وغنطحنو ان شاء الله في مولينكس. عاد غنضيف ليه الاضافات الاخرين ان شاء الله. وكنتمنى المهم راه شاركت معكم العشيوه ديالي الفول. دابا راه كاينه الشتا تبارك الله البنات في الزنقه، شتا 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 تبارك الله. الله يعطينا على قد النفع، والله يرحمنا بها. الشتا راه زوينه الصراحه، الحمد لله على كل حال. ايوا نخليكم دابا ان شاء الله يطيب الفول وندوز باش ما نطولش عليكم الفيديو بزاف. البنات حنا دابا من بعد ما طابت البصاره طحنتها في مولينكس، المهم درتها في الكاميله حيت انا كنطيبها في كوكوت. بغيتو طيبها في كاميله طيبوها في كاميله، المهم نتوما حرين. انا درتها في كوكوت كتكون مسربيه. دابا طيبت غير الفول مع الثومه. دابا غنضيف اللمسات الاخيره يعني الحوايج اللي غادي يغلى فيهم البصاره، من بعد غنقدموها. غنديروا الملحه ديالنا
دابا غنديروا الملحه، المهم القياس اللي غادي يقدنا. غندير معلقه صغيره، غندير شويه الكمون. الكمون غندير شويه دابا، من بعد غندير شويه من بعد. راه قاديت مازال الكمون، ها هو طحنته باقي جديد، مشيت حتى صيبته مازال طحنته حمرته كاع باقي سخون. نهار كنبغي ندير بصاره شي حاجه كنبغي الكمون يكون باقي جديد، نفضل نصيبو بيديا. المهم راه البصاره ديال هادي ديال الجبابن يعني الشوربه كتشرب، ماشي ديك ديال التغماس. بغيتو ديال التغماس راه شاركتها معكم في القناه بالبصله وباللقامه ديالها. غندير شويه شويه التحميره حتى هي، اللي بغا يكتفي غير بالبزار هكا والملحه. المهم انا كندير شويه التحميره، كنبغي نقومها شويه تجي مقومه. التحميره شويه البزار كتجي بنينه الصراحه ملي كتبليها. حتى في مولينكس بغيتو تطحنوها في الطحانه ديال الحوت، طحنوها في الطحانه ديال الحوت. راه كنديرها انا في الطحانه ديال الحوت، وهذا ما عنديش. غندير شويه البزار. ها هو العشاء كيأذن، الله اكبر، جات مع العشاء ديريكت. شويه البصل منكتروش، اللي بغا في الاخر يزيدو. غاديش دابا نهضر تيسالي الاذان. الله اكبر الله اكبر، اشهد ان لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. هاو الاذان بدات ديال العشاء، بس كنت نسيت على الاذان. المهم راه درت شويه زيت العود، تحميره، بزار، كمون، صافي غندير شويه الخرقوم هكا. كنديرها تبع خطره شويه مطيشه الحك، ولكن دابا ما غاديش نديرها، كما راه كيفاش ما عنديش دابا. صافي هادشي اللي كنديروا البصاره ديالنا. المهم راه بصاره ديال هاد البرد درتها عشي، وما دير بحال الشوربه، غتشرب بحال الشوربه. غنخليها تغلى واحد 10 دقائق تقريبا تختار هكا، صافي غنقدمها في الجبنات ان شاء الله. وهذه عشيوتنا ديال هاد ديال هاد الليله، هي اللي ضربات ليا في راسي مع الشتاء وكاين البرد، وليت تصلح في هاد البرد الصراحه ديال هاد البرد. الدواء ديال كيف يقولوا ما غاديش الا شربتي هاد البصاره تبارك الله مع زيت العود وواحد بريد اتاي بالشيبه، راه عمر دابا اتاي. طحنت الكمون، لقيته باش كان كيطيب الفول، صيبت الكمون لقيتو، سخنته صهدته هكا في المقله، طحنته، عمرت واحد بريد ديال اتاي. ودابا درت اللقامه دابا البصاره ديالنا. المهم راه طيبتها مع الثومه في الاول، درت شويه زيت العود، ودابا درت الملحه، شويه التحميره، شويه الخرقوم، شويه البزار، شويه الكمون، وضفت عاد شويه زيت العود، ونخليوها تتختار تتغلى تتختار ان شاء الله، ونقدموها ان شاء الله باذن الله. البصاره ديالنا من بعد ما وجدات ها هي طابت، كنقدموها مع شويه الحرور هكا بصار ولا الحرور، المهم اللي بغيتو قدموها مع زيت العود. وماشي اللي كنحطو غنبعد هكا شويه على التصوير حيت كيضبب، والكمون طبيعه الحال. المهم البصاره ديالنا ها هي كنخليوها هكا البنات خفيفه شويه حيت مازال غادي تجي تثقل،
باش حتى التصوير هنا كيتضبب. كنتمنى ما يكونش كيتضبب بزاف. صافي كنقدموها مع الكمون. هذا هو الدواء ديال البرد اللي كيكحب، اللي فيه الرواح. نضرب ليه زلافه ديال البصاره ويرد عليا الخبار. انا شويه الحار ما غاديش ندير انا نكت الحار على حساب الدراري، درتها في الاول. يبغى يزيدوا لك ياكل الحار راه غادي يزيدوا. وطبعا الحال زيت الزيتون، زيت الزيتون صافي. اللي بغى يزيد يزيد. المهم هادشي كنحطوه. ملي كنديرو بصاره كنحطو السودانيه، كنحطو زيت العود، كمون. اللي بغى شي حاجه راه كيديرها مع بريريد ديال الاتاي. طبيعي الحال بريريد مشحر لحقو طريحو باش نحركوه. الطريقه ديال التحريك ديال الاتاي راه معروفه. غنحركو بحال هكا. البصاره كتبغي اتاي بالشيبه. وبالصحه والراحه. ما تنسوش البنات الجيم اعجاب الى عجبكم هذا الفيديو، وبارطاجوا البنات الفيديو مع حبابكم وصحابكم. ما تنسوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد، والكومونتيرات ديالكم طبيعي اللي كنقراهم ديما. والبصاره طابت مع صلاه العشاء. صافي صلاو العشاء، البصاره طيبه. ودابا ما نقدمها مع حتى حاجه انا مع شويه المحراش وكويزاتي. الله يجعل البركه. وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ما نكونش طولت عليكم. وبصاره ديال الدرويش يعني اي واحد يقدر يديرها، ورخيصه ماشي شي حاجه غاليه، وما كتخطى حتى دار. بصاره هي ديال البرد، بصاره رفيسه شطبه الحسوه بالزرارع. كلشي داكشي راه سخون، هو اللي يصلح في هذا البرد. احسن حاجه والدواء احسن دواء الصراحه، رقم واحد من بعد الدواء طبيعي الحال. وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ما كنتش طولت عليكم. ومع السلامه، الى فيديو قادم ان شاء الله. خليت لكم الراحه.